صهروا أجراس الكنائس وحولوها لمدافع لحمايتهم، فباتت السلاح المقدس لهم. مدافع روسيا الضاربة الخيار الأول للتفوق العسكري، والسلاح الذي يعتقد الروس أنه مخلصهم الوحيد. تاريخ طويل ورقم هائل، معارك طاحنة وتكتيكات مجنونة. موسكو والمدفعية قصة إيمان بدأ قبل قرون ولا يزال مستمرا حتى اليوم. ذلك وثائقي ستاب نيوز عن السلاح المقدس لدى الروس. وقبل الانطلاق لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يبدو أن روسيا لا يمكنها إلا أن تكون نفسها. أشهر مرت على اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية التي أطلقها الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بهجوم خاطف وضارب على أوكرانيا، نجح فيه في البداية بطرق أبواب العاصمة كييف. بوتين وعلى عكس عادته أو على عكس العادة الروسية أراد استخدام الطريقة الغربية في الحروب المتمثلة في الضربات الدقيقة والتقدم السريع لحسم المعركة بأسرع وقت ممكن. لكن وبعد مرور أشهر تحولت تلك الحرب السريعة إلى حرب راكدة تمثلت في الضربات المدفعية البطيئة. ومع هذا كان بوتين مستعدا تماما، فإذا كانوا يريدونها حربا طويلة فإنها لعبة الروس لا محالة. أخرج الجيش الروسي سلاح المدفعية ليحول حرب أوكرانيا إلى معركة كسر عظم مع كييف، حيث لجأت القوات الروسية إلى الحصار المطبق وتدمير المدن، وذلك كله من خلال المدفعية الثقيلة. تقول صحيفة فورين بوليسي الأمريكية أن العقيدة العسكرية الروسية اعتمدت لقرون على الضرب بالمدفعية الثقيلة، فكلما صعبت المعركة حولت روسيا الحرب من كونها حربا شاملة إلى حرب بالمدفعية الثقيلة، حيث أن العقيدة الروسية وعلى مدار قرون طويلة اعتمدت على قوة النيران الجماعية والكثيفة. وفي الواقع فإن روسيا اليوم تمتلك أكبر سلاح مدفعية في العالم، إذ أن بحوزتها 6540 مدفعا ذاتي الحركة و4465 مدفعا ميدانيا و3860 راجمة صواريخ، تجعل من روسيا قادرة على مواجهة أي سلاح مدفعية في العالم. ولكن من أين أتى الإيمان الروسي بأن ذلك السلاح لا يقهر؟ وما هو تاريخ الروس معه؟ قبل قرون طويلة حكم المسلمون التتار روسيا، وبقي الروس يدفعون لهم الجزية حتى منتصف القرن ال15، ومن ثم دخلوا في حرب عنيفة معهم. وكان من أسباب تفوق الروس على المسلمين التتار في القرن ال16 هو إدخالهم لسلاح المدفعية. وبعدها بسنوات انطلق الروس بتطوير سلاح المدفعية بشكل أكبر. ففي أوائل القرن ال18 طور الماريشال الروسي بيتر إيفانوفيتش شوفالوف أشكالا عدة من المدفعية، والتي باتت بعد ذلك إرثا لسلاح المدفعية الروسي، حيث منحت روسيا التفوق على القوى التي واجهتها في ذلك القرن. تبنت الإمبراطورية الروسية استراتيجية خاصة في التعامل مع المدفعية، وذلك من خلال وضعها في مجموعات تتراوح عددها ما بين 16 إلى 24 مدفعية كبيرة. كما حافظ الجيش الإمبراطوري الروسي في تطوير تكنولوجيا المدافع بشكل عام. أما عن قدسية سلاح المدفعية لدى الروس فتعود قصته للعام 1700، وذلك عندما هزمت الإمبراطورية أمام الإمبراطورية السويدية، حيث أمر بطرس الأكبر كنائس البلاد بإعطاء أجراسها لصنع مدافع جديدة، وذلك لتحل محل المدفعية التي دمرت في الهزيمة الكارثية للروس. ومنذ ذلك الحين باتت المدفعية مقدسة لدى الشعب الروسي. وعلى الرغم من كون أن أجراس الكنائس في الواقع صنعت في ذات المصانع التي صنعت فيها المدافع من قبل، تلك الرواية دفعت الكثير من الجنود بعد ذلك للدفاع عن مدافعهم حتى الموت، باعتبارها
سلاح مقدس لا يمكن تركه للعدو. بعد انهيار الإمبراطورية الروسية وصعود الاتحاد السوفيتي الشيوعي لم تتغير الاستراتيجية كثيرا، حيث ركز السوفيت على القوات البرية والسلاح المدفعية الثقيل. فخلال الحرب العالمية الثانية لعبت المدفعية دورا رئيسيا في منع تقدم الجيش الألماني إلى روسيا، وذلك تزامنا مع تحقيق السوفيات قفزات نوعية في مجال التصنيع العسكري. سقوط الاتحاد السوفيتي لم يغير الكثير، فعلى الرغم من كون أن روسيا تعتبر واحدة من أبرز الدول المصنعة للأسلحة، وفي ذات الوقت حققت نجاحات كثيرة في المجالين الجوي والبحري، كما أنها ورثت من الاتحاد السوفيتي مئات الصواريخ النووية، لكنها وبعد سنوات قليلة من سقوط السوفيات أدركت أهمية استخدام المدفعية الثقيلة والصواريخ، ولكن هذه المرة من منظور مختلف عن سابقاتها. فصعود فلاديمير بوتين إلى السلطة جاء في زمن تحول فيه سوق الأسلحة العالمية إلى سوق يتحدث بمليارات الدولارات، فوجد بالعودة إلى المدفعية استراتيجية اقتصادية وعسكرية مختلفة عن باقي جيوش العالم. فمنذ العام 2000 بات ينظر للمدفعية على أنها سلاح غير دقيق وغير مجدي، إلا أنها بقيت سليمة عسكريا وقابلة للاستخدام. وصفت المدفعية بأنها سلاح غبي لا يمكنه ضرب الأهداف بدقة، كما أن قوتها النارية لا تضاهي بعض الصواريخ الحديثة أو حتى القوة الجوية. لذلك وبينما كانت الجيوش تطور طائراتها وأساطيلها البحرية، كانت روسيا تدشن أكبر وأقوى المدافع في العالم. استراتيجية بوتين حول المدفعية تركزت في عدة نقاط، أولها الكلفة المالية القليلة، وثانيها القوة النارية الجماعية، حيث وجد بوتين أن سلاح المدفعية مهما عظمت قوته لا يكلف ما تكلفه الغارات الجوية والصواريخ بعيدة المدى، بالإضافة لوجود بنية تحتية كبيرة لتصنيع المدافع والذخيرة في روسيا. وقد أثبت بوتين استراتيجيته في العديد من الحروب، حيث كانت المدفعية رأس الحربة في حروب مثل غروزني عام 1999 وحلب عام 2016 في سوريا، وفي عملية الاستيلاء على شبه جزيرة القرم عام 2014. أظهر الجيش الروسي استراتيجية أحدث في التعامل مع المدفعية، حيث استخدم طائرات الاستطلاع الجوية لتحديد الأهداف بدقة، ومن ثم استهدافها بوابل كثيف من قذائف المدفعية. وقد نجحت تلك الاستراتيجية بتدمير لواءي مشاة من الجيش الأوكراني. ومع انطلاق الحرب الأوكرانية الأخيرة كانت جميع التوقعات تشير إلى نوايا روسيا باستخدام المدفعية الثقيلة بشكل كثيف، إلا أن روسيا فاجأت الجميع، حيث دفعت بأسلحة سوفيتية قديمة في وسط المعركة ومدافع قديمة أيضا، ما جعل الغرب يعتقد أن روسيا ستفشل باستكمال الهجوم أو حتى باستكمال الحرب بشكل عام، إذ ظهرت الكثير من العيوب في الأسلحة الروسية، حتى أن بعضها توقف عن العمل بشكل مفاجئ. مع هذا لم تكن تلك العيوب معضلة بالنسبة للروس، فبعد قرابة 3 أشهر من الحرب دفع بوتين بأحدث الأسلحة التي يمتلكها، ومع ذلك حافظت أوكرانيا على خطها الدفاعي بمنع القوات الروسية من الوصول إلى العاصمة كييف، لتتحول المعركة سريعا إلى معركة مدفعية ثقيلة بين الجانبين. فقبل مدة قصيرة طالب الرئيس الأوكراني زيلينسكي الغرب بتزويده بالمزيد من أسلحة المدفعية والذخائر على وجه الخصوص، وذلك للتمكن من الرد على القصف الروسي، إذ أن روسيا أدخلت معظم أسلحتها القصيرة وبعيدة المدى من المدفعية في المعركة، والتي تمكنت من خلالها من إطباق الحصار على العديد من المدن حتى السيطرة عليها، مثلما فعلت في الهجوم على مدينة ماريوبول الساحلية. تؤكد الأرقام اليوم أن أوكرانيا إذا استمرت في تلك المعركة فإنها خاسرة لا محالة أمام موسكو، وذلك بسبب قدرة روسيا الكبيرة في هذا المجال واعتمادها على نفسها في التصنيع، إن كان بالآليات أو بالذخائر. يضاف لذلك
الإيمان المقدس لدى الروس بسلاح المدفعية. برأيك، هل تسعى روسيا اليوم لاستمرار تلك المعركة بهذه الطريقة، أم أنها تأخذ استراحة مؤقتة قبل الهجوم الأكبر؟